على اساس انك ايش؟ إيه صرصور مالي. لا يابا بس ايش؟ قلت اعمل شوية ضغط. اسمع مني. والله لا اقطع عينه فتح. أكاديمية الشرطة؟ معنا إذن من أم ناجي للقبض على الشقة وتفتيش النيابة. أنت عاوز ايش بدك؟ أنت في الأحوال. أنت في الأحوال. أنت تماما ما متذكر؟ أنا اللي شريت لك بوزة يا قلبوزة، نسيتيني؟ طب والله كيف الشايات؟ دمع. سكران ولا؟ لا والله. انزلي من السيارة. والله لا والله يا سيدي. انزلي. طلال يا زلمة، أنا مش عارف ليش البنات بتموت علي. إذا مسادس بنت بتظبطني اليوم.